اليوم لجين وأريج قرروا يطلعوا يسووا الفيديو برا. وين كنت تسوي الفيديو لجين؟ برا. وين رايحين للجونة؟ على ال market. ايش بدك تجيبي من ال market؟ أكلات مشان نعيش يوم كامل بالشارع. ايش بدك تجيبي من ال market للجونة؟ أكلات، أكلات الصالة. بدك تحسبي حسابي، بدك تجيبي لي لي؟ إيه، بدنا نجيب لكله يعني. للجونة. اليوم لجين وأريج لبسوا الشتوي وطلعوا لأني الأجواء عنا برد. اليوم الصبح فقنا على نزول الثلج. ايش اشتري لك؟ انطرونا بس نرجع على البيت. bye. لجين ايش من شافت بالارض بدها توقف وتبحلق بيه وتدقق عليه. تعي لا تركضي، هلا بتجيك السيارة للجونة. اليوم لجين كمان رح نطمع على لجين. رح نقضي فيديوهاتنا كلها على لجين. لجين لا تسوي ولجين لا تعملي. تعي خليكي معنا. بالتعليقات يا رب ما تسوي هيك لجين. ليه؟ ليه؟ يلا امشي. اجواء عنا برد كتير والثلج على الابواب. كان بدي افرجيكم جبل ارجس بس ما هو مبين. دي امشي يلا. هو كتير بعيد. ايه ايه للجونة ايش بدك تشتري؟ بدنا نشتري شيبس. ايه وعصير بلون الزهري لانه انا العيش يوم كامل زهري، بس انت بلون الاسود، بعد اللون الاسود. مين قال لك انا بدي لون اسود؟ انا ما بحب اللون الاسود، انا بدي لون ابيض. ايش عم تساوي لجين انت؟ هنا في جبل فيه كله ثلج وبرد. أريج بدها تجيب الوان زهريه، بدها تعيش يومين ثلاثه الوان زهريه، قال بدها تجيب لي لون اسود. قلت لها انا ما بحب الاسود، انا ما بدي اسود اريج، انا بدي ابيض. قال لاني لا لا الزهري ما بصير. لجين، لجين اليوم ما هي معانا بالفيديو ابدا، هيك اريح. لانه هي مريضه ومترشحه وزعلانه. وين كنت اليوم؟ بالمستوصف، لانه كانت هي مريضه ومترشحه. لجين من دخلنا شالت السلة واندارت تركض بيا، عم قول لها اعطيني اشياء ما عم تفعل. هاتي هاتي، قلت لك اعطيني اشياء. فرجيهم فرجيهم الاكلات. السماء دخلنا عبوا السلة، بقانا الله يعيننا. ما تكون تاخذوا بطاطا؟ اخذت. اخذت صغيرة حسبت حسابها لها بس. شايل السلة وعمالة تفتل، ما عم تعرف ايش بدها تعبي فيها. هيك حاطوا ولا لا بابا؟ ما بعرف، ايش رايكم انتم؟ اشترينا اكلات من ال market. بعد ما دخلنا على ال market وطلعنا، كان بدي اصور بال market شلون عمالهم ينهبوها، بس كان فيها زحمة وعشقة عشقة شوي، لهيك ما قدرت. شرونا ال market، لون ضالين 5 دقايق تانية كان رح يشتروا ال market واللي فيها. لجين تعي. متابعينا انتم ما رح تعرفوا. هي اريج ما رح تعرفوا شو اريج اشترت. هذا اسمه جيلي طويل، بس هم بسموه مارشميلو، بس نحن بنسموه جيلي طويل. لجين ايش اشتريتي؟ السو هاي؟ لجين انفها صار احمر من كتر البرد اللي عنا. دي يلا امشوا بسرعه نوصل على البيت ونلف الصوبة وننام. لجين راحت تركض عمالة تسحب ايش هذا لجين؟ ها؟ اريج شو هذا اللي بيدك؟ جيلي طويل. جيلي الطويل. دي. انا جيلي طويل. ايه اذا انت اطول منك هذا الزيلي. لا. اطول منك ولا ما هو اطول؟ انا اطول, اطول منك. عطيها تسيله، هي بس بدها تسيل. لجين. هذا الجاتو بس نحن بنسويه كيك. لجين يا بدها تضل قدامنا عمالة تركض يا بدنا نضل نسحل ورانا. يلا لجين ايدي بوظوا انا. وانا كمان. متابعينا استنونا بال vlog الثاني عشان بس نوصل على البيت نفتح الاكلات ونفرجيكم شو جبنا. ايش بيكي لجين؟ عطي لها ريجي تشيله. انا انت بدك تشيليه؟ ما عم تحسني. طلع بدك تنزع الجاتو. لا. بدك تاكليه؟ بابا، ابوي بيقول جاتو، نحن بنقول كيك. يعني ليش فرق بين الجاتو والكيك؟ لجونة، طلع علي لجونة. إيه، لجونة. هذا اسم الكيك احلى. ارجعي لجونة، عطي لها ريجي تشيله مشان ما تنزعي. هيك بتنزعي بعدين. خدي يا ريج، خديه منه. ما لا تفعل تعطي. فجيان فجيان الغيوم. مرحبا متابعينا، كيفكم؟ نحن اليوم عاملين تحدي جيم بخمسة وهو يضحك. يلا 1 2 3. بعد ما راحوا اشتروا الماركت كلها وجهه، صاروا يسووا لي تحديات بالاكلات. لجين كلية كلية بسرعة قبل لا ريج. يلا لجين كلية كلية كلية. ما هو هيك لجاريج، ما هو هيك عريج دعشتها كلها. وهيك بكون خلص فيديو اليوم. لجين اعملي لهم bye قبل ما ننهي الفيديو. بتمنى من الجميع الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس حتى يصلكم كل جديد، ولا تنسونا من ال like والشيرات وشو كمان، وانتظرونا في فيديو جديد قريبا ان شاء الله. و bye. bye. لجين ما فاضية، لجين بس تاكل. اعملي لهم bye لجونة. bye.